هو المتحرش مريض نفسي؟ اي، المتحرش مريض نفسي، لان ماكو واحد عاقل يسوي هاي الامور. المتحرش لا مريض نفسي ولا مريض عقلي وكل شيء ما بيه. شلون؟ مو تقولون عنده خربطة بعقله وخربطه بتصوراته ويشوف الناس ما ادري شلون؟ خربطة بتصوراته مو معناه مريض نفسي. انت اذا بحثت شوية ودورت راح تلاقي كتاب اسمه ICD 10 او ICD 11، كتاب التصنيف الدولي للامراض. شنو هذا الكتاب؟ هذا كتاب تصنيف طبي معتمد من منظمة الصحة العالمية، يحتوي على جميع الأمراض وكل شيء يخصها كلها. إذا دورت حرف حرف وقلبته ما راح تلاقي بيه شيء اسمه مرض اضطراب التحرش. وإذا عفته ورحت الكتاب DSM 5، وهذا شنو؟ كتاب DSM 5 اسمه بالعربي الدليل التشخيصي الإحصائي للأمراض النفسية، وهذا كتاب للتصنيف والتشخيص في الطب النفسي ويحتوي على كل شيء يخص هذا الموضوع. وإذا تريد تحكم على المتحرش إنه هو مريض نفسي لازم تلقى حالته بهذا الكتاب. ولكن ما كل ما يتمنى المتحرش يدركه، تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. مع خالص اعتذارنا للمتنبي، ماكو حالة اسمها اضطراب عوز التحرش لو ما يقدر يسيطر. وازيدك من الشعر بيت، اصلا غلط انك تقول عن المتحرش مريض نفسي او عقلي، لانك قاعد تساويه مع الامراض النفسية والعقلية او مع مرض الاكتئاب الحاد مثلا. ولو تشوف كمية المعاناة اللي عانوها المرضى والفرق بين هذا وذاك ما كان قلت بيوم من الايام المتحرش مريض نفسي او عقلي، لان هو يسوي هيك بكيفه وبمزاجه ولازم يتعاقب حتى يوقف عند حده هو وغيره. اما بالنسبة لعقليه البنات في هذا الموضوع.